اليوم نجي ندير معاكم عصير البرتقال والحامض. هنايا شديت البرتقال ونقيته وحيت ليه القشور الابيض باش ما يجيش مور في العصير. هنا عندي 2 ليمونات وحامضه. هنا عندي قشور ديال البرتقاله وحامضه. هنا عندي السكر على حسب الذوق، هذا واحد. هنا اطو ديال الماء. نكبو هنايا باش نكملو داك الاطو اللي بقى لينا ديال الماء. نهائي ديال العصير ديالنا، نتمنى يعجبكم. متنساوش تابوناو عندي وتعملوا لي لايك.